أقوى 6 مؤثرات سمعية تخلي فيديوهاتك خنفشارية. أول مؤثر الرايزر، ويستخدم دائما لبناء التوتر وتصعيد الأحداث زي كذا. ثانيا البراب، ونستخدمه دائما لإعطاء إيحاءات غريبة أو مشبوهة. ثالثا الديجيتال زوم للزوم ان والزوم اوت. رابعا الكاميرا شتر، ونستخدمه للتنقل ما بين الصور والالبومات او في لحظات ظهور النصوص بالشكل هذا. خامسا الديجيتال تيكر، ووجوده جدا مهم في مشاهد تحميل الداتا. سادسا واخيرا السويش والوش والسوش، وتعتبر جدا اساسيه في الانتقال ما بين اللقطات والمشاهد الحركيه، وتقدروا تحملوها بشكل مجاني من يوتيوب، فري ساوند وتونا فويس مود. واذا لسه في بالك مؤثر صوتي بس ما انت ملاقيه، فادوب و11 لابس عندهم AI Sound Effect Generator يقدر يألف لك اي مؤثر صوتي في بالك بالذكاء الصناعي. وفولو عشان نفيدكم قد ما نقدر في الفيديوهات الجايه.